ندوزو شوية للكلاخ الحاج. oui. ما ال niveau طالع في الكلاخ، وعشنا هذا دائما الكلاخ مع الجاره، جاره السوء، هذا الشيء اللي عطى الله. كيف قال مغفور الله الحسن الثاني الله يرحمه، شوف في العالم شكون معنا في الجوار. حنا الان كنشوفوا مرة اخرى الجاره ديال السوء كتبين ال niveau ديال الكلاخ اللي طالع عندهم بزاف. niveau زعما بلاد اللي كتبغي تهبط ال drapeau ديال بلادها غير باش ما يطلعش ال drapeau ديال المغرب، بلاد اللي ما كيجبدوش صلاة المغرب، صلاة المغرب ما كيجبدوهاش، كينقزوها حيت فيها المغرب. ناس اللي كيصليو صلاة الجمعة نهار الاثنين، كيحلوا المساجد نهار الاثنين باش يصليو صلاة، باش يدعيو مع U17، باش تعرف le niveau ديال هاد الناس كيفاش داير. مرة اخرى توني قيامه في بلاد واقفة على توني في خريطة ديال المغرب. وما عرفت شنو، ما عرفتي راه والله العظيم الا كان زعما بعض المرات كنجلس كنبغي نفكر، كنقول زعما peut-être يكون شي واحد شي واحد بعقلو، شي واحد زعما فاهم، شي واحد ما مكلخش، شي واحد قاري شوية. راه الكلاخ، عرفتي ال niveau ديال الكلاخ الحاج راه ما يمكنش تصور ال niveau ديال الكلاخ فين واصله. لا هي الساعة ديال واحد المسالة خصنا ننتبهوا لها، واحد المسالة خصنا ننتبهوا لها، هو بان ملي الشعب ديالك كتعيشوا في واحد الاوهام وفي الكذب. علاش؟ لحقاش باغي تغطي على شي حاجة. وبالطبع الا تكلمنا ما يغطي دابا بالطبع ملي كنقولوا بان كيمشيو لشي حاجة باش الشعب يكون تمويه الشعب، وهذا في حد ذاته راه هذه القضية اللي قلتيها الحاج ديال التمويه. دابا هما كيديروا المصائب وكيبغيو يغطيو على المصائب، ولكن عرفتي راه ما يمكنش الحاجة، راه الرب العظيم هي تتسطى. عرفتي انا هذا ال week-end مريض مهلوك مدكدك، ولكن والله الا فوجوا عليا الراديو ما حيتش من والله فوجوا عليا. عرفتي علاش الحاج؟ كنسمع الردود زعما ديال، ولكن الرد اللي ما يمكنش غادي انا والله هذا اسطوري الرد زعما الصحافة ديال لي هذاك الرد ديال هذاك واحد اسطوري عرفتي ما يمكنش الحاج. كاين هذاك ديروا لينا نسمعوا، يسمعوا الناس peut-être ما سمعوش واحد، ولكن هذا ال niveau طالع. سمعوا معنا، سمعوا الله يجازيكم بالخير. هاو سمع دير لنا الله يحفظك، وما يحطوش فيها خريطة. وزيد لك ثاني imagine انت كل فريق كل نادي يدير الخريطة تاعو، ويجيك نادي انت تلعب معاه من la Chine، ما يكفيش تريكو باش دير الخريطة، la Chine كبيرة. قال لك تصورت زعما شي فرقه من الشينوا دير الخريطة ديالها، دابا كيصعب ليه الشينوا واحد شي 2 مليار غتدور ليه في التوني زعما الخريطة. تهضر معاه؟ لا وهذا راه اعلام رسمي، اعلام رسمي، اعلام رسمي. كل واحد يفيق يدير الخريطة، لعبوا على مع الشينوا صافي الخريطة ديال كندا وروسيا والشينوا ما خص ما عمرش شفتو. روسيا دير تلعب مع روسيا الخريطة ديالها ما كانش. لا وكندا كبيرة كي غدير لها، والهند كي غدير لها، امريكا كي غدير الخريطة. لا ما يمكنش اصاحبي. شوف راه كاين شي حوايج تشوف المسؤول، انا تصنفت المسؤول ديالهم هذاك اللي في دابا انا نعطيك هذه واعرة والله العظيم زعما عرفتي زعما شوف يقدر يكون دابا راه بغا يدير خريطة بالسكان. كيف كيفوجوا عليك واحد شحال زوينة يكون هذاك اللي مضارب معاك مكلخ وامي، مكلخ وامي عاد بجوج باش تجمع الامي والكلاخ بجوج في niveau واحد. لا ما يمكنش، ولا احسن ما انتج كاع. هو الرئيس ديالهم هذاك مصدين قال لهم حنا راه جبنا لهم تونياز من المستوى الرفيع. واش انت مزنزن؟ هو قال لك تونيات من المستوى الرفيع، وانت جايب توني مدرح وداير فيه مستشهرين ما عندكش فيهم الحق. ولكن والله الا سمعت قبيلة السي خالد فكرني المحامي ديال الشركة المكلفه غادي يديروا دعوه، غيديروا عليهم دعوه، ما عندهمش حق. عرفتي غاديين وصافي، غاديين وصافي، غاديين. هو الرئيس الاتحاد صاحبي كيجي كيقول لك احنا صايبنا لكم tenue، كيحطوا لهم tenue في ال vestiaire. tenue لا الشركة مولات ال tenue. ما واخدش la qualité ديالها. المستشير ما عندكش حق تاخذ البصمة ديالو. عرفتي كلشي مدرح في مدرح، عرفتي هاد ال contrefaçon بعينيها كتمشى. لا، التزوير بعينيه، ورئيس كيقول حنا كنصوروا. وهذه la déclaration ديال المسؤول. oui، انت راه كيزوروا. اه، التزوير، ولكن ما كيعرفش راسو اش كيقول. ال vestiaire. صور دايرين tenue فيه هذاك المستشير، ياك؟ هو شوف محيدين هذاك الشركه مزورين هادو ديال هذا ال vrai ديال المدرح دايرين وصعب، كيقولوا للناس للعالم حنا راه كنزوروا التونيات. Oui. ولكن والله الا عجبني غيتابعوهم. خويا، انت كتزور tenue، باش من حق خديتي هذاك ال tenue؟ باش شكون عطاك الحق طبع الاشهار؟ شكون اللي عطاك الحق دير هذاك ال tenue؟ انا اللي كنديرو، كيفاش درتي انت؟ والناس كتزور وكتقول لك انا مزوره. قال لك الخريطه، والخريطه الشينوا غتجي في لا، ما يمكنش. لا، ما يمكنش، كبيرة. لا. لا، هذه اخر ما انتج في الحياه. هادشي تعيش شي 200 عام الحاج، والله ما تقدر تسمع. عندك مول الهند، كي غادي يديروا ليه؟ لا لا، غيديروا الخريطة صاحبي ديال الشينوا كبيره، ما تجيش في ال tenue الخريطه. والله راه مشكلة هذه. لا، ما يمكنش. ودابا شوف، قال لك هذا جبنا لكم tenue مزيان، qualité ديالو مزيانه، وما عارفينش بانهم بهذا ال tenue كيبينوا للعالم بانهم كيزوروا. زوروا ال tenue، زوروا السمية ديال المستشير، زوروا اللي كيصايبوا ال tenue. مصيبة والله. راه مصيبة كحلة. والله الا مصيبه. لا، مصيبه. دابا شوف عادل، كيشوف دابا تصور شحال هي كتلعب هذاك بركان بال tenue. يلا فاقوا من الناس وما عارفينش القانون. لا، شوف دابا، واش بركان كتسنى دابا هاد المقابلات كاع اللي دارت عامين هادي وهاد العام؟ بركان كانت عارفه راسها غتمشي l'Algérie. في راديو مارس، كيف قلنا، عشنا في هذا ال week-end، كيف قلنا، المغرب كانت فيه l'Afrique كلها مجموعه. كان رئيس الاتحاد الافريقي، رئيس الاتحاد الدولي انفانتينو، موتسيبي، العالم كله، العين ديال العالم كله كانت على المغرب بالتنظيم الكبير. والكلاخ كان مجموع في عاصمة الشوم، في عاصمة الكلاخ الواعره. حنا كنهضروا على ال niveau الكبير ديال الكلاخ، من بعد ما الخريطة ديال الشينوا كيفاش غادي تجي في ال tenue، ما يمكنش الى اي واحد دار الخريطة ديالو. اذا الشينوا لا لعبنا معاهم، ال tenue ديالهم ما يكفاش الخريطه، مع الخريطة كبيره، كتبان كبيره، ما تجيش في ال tenue. ال niveau الواعر ديال الكلاخ. ها حنا عاوتاني، قال لك سيدي فريق اتحاد العاصمة دار بيان وكيشكر المواطنين ديالهم على التضامن معاهم. دابا انا بغيت نسول هاد لا لا، هما مالهم؟ وما المهم؟ دابا شنو المشكل ديالكم انتم؟ مالك؟ علاش غتضامن؟ شنو واقع؟ واللي مزيانه كاع، شنو واقع لكم باش تضامنوا؟ لا، والمزيانه دخلوا ال terrain بوحدهم. ولا مزيانه هذه، دخلوا ال terrain، ما شوف les arbitres ما دخلوش. شوف هذاك ال président ديالهم كان اليوم والله. هذا قرار سيادي. وتصور كتقول لواحد حيد الخريطة ديالك، حيد الخريطة ديال بلادك، وكتقارنوا مع راسك، كتقول وحيدتي لي انت الخريطه، حيدتي لي انت الخريطه، وكتكلم على قرار سيادي، وانت راك طعنتي كاع في دولة وطعنتي في معتقدات وطعنتي في الوطنية ديال المغرب وطعنتي في كل شيء. حيد الخريطة وكتقول لا، احنا راه خدينا قرار سيادي. اش ما قرار سيادي؟ هو الخريطة ديال دابا السؤال. Oui. دابا علاش تضامنوا معاهم؟ بغينا نعرف شنو المشكل اللي كان عندهم، شنو زعما المشاكل اللي كان باش تضامنوا معاهم. دابا حنا المغرب كله تضامن مع بركان، حيدوا لها ال tenue، بهدلوهم في المطار، سخسخوهم كذا، واخ مزيان. انتم مالكم؟ شنو علاش كتضامنوا مع بعضياتكم زعما؟ شنو المشكل اللي عندكم؟ اش وقع لكم؟ اش وقع لكم زعما انتم باش انتم؟ احسن حاجة صوبتوا لنا tenue مدرع. مدرع. والله العظيم الحاج، وحق الله، مرة اخرى كنقول برافو للشركة اللي مكلفة بالتوزيع ديال les tenues ديال بركان، وهي شركة مغربيه، أه؟ وهذا جميل جدا، وهذا هو اللي خصنا نمشيو ليه، هذا هو الاتجاه اللي خصنا نمشيو فيه، اننا ندعموا. هذا راه professionnalisme. Professionnalisme، ندعموا الشركة المغربيه. Oui، كاينين شركات عالميه، ولكن ها هما دابا براكنا بزاف الجامعات، كاينين بزاف ديال الجامعات مغربية. مع هذه الشركة المغربية اللي كتعطي التونيات في مستوى كبير جدا. وشفنا بزاف ديال الاندية مغربيه، اكثر من 10 ديال الفراقي ولا 8 ديال الفراقي في première division، في deuxième division، المنتخبات اللي واخده هذه الشركة مغربيه. وحنا خصنا نساندوا المنتوج المغربي والشركات المغربيه. برافو ليهم وبرافو للسي خالد فكرني. la pression، انا سمعت السي فكرني قبيلة داز مع ايوب في المريخ الرياضي. الناس موجدين، عارفين، راسلوا الاتحاد ديال الكلاخ، قالوا له ما الشرفة راه لا درتو راه احنا غادي نتابعوكم. الان ال tenue حطوه وكاين واضح تقرير ديال المندوب ديال المقابلة بانهم جابوا لهم tenue، بغاو يعوضوه كذا. بناء على هذا الشيء غيسخسخوهم وغادي يتابعوهم بالتعويض، لان واحد كيزور وكيقول انا كنزور، ها انا زورت tenue، ها انا جبت tenue من عندي وصايبتو ودرت فيه داك الشيء اللي ما عندكمش ودرتو لكم وصايبتو لكم وحيدت منه داك الشيء اللي غادي نحيد ودرت فيه داك الشيء اللي بغيت. واحد كيزور زعما بالعلالي، زعما مع رئيس الاتحاد ديالك يقول لهم لا مزورين. التزوير ماشي كان ساهل، التزوير وكتحيد كتحيد داك الخريطة ديال البلاد اللي الكاف مأكد عليها. مأكد عليها. انت تحدي هذا، درتي تحدي على راسك. اسمعني الحاجه، حنا غادي ندوروا على الحاج وغادي نرجعوا. عقلتي نهار اللي موتسيبي طلع رئيس، عقلتي؟ oui، في الرباط كلشي كان هذوك الافارقة وهذوك كلشي كان كيصحاب بان القجع غيترشح باش يولي رئيس الاتحاد الافريقي، والقجع المصلحة العامة دائما فوق مصلحة الشخصيه، مصلحة ديال البلاد، مصلحة ديال الشعب المغربي. القضية الوحيدة ديال المغاربة واضحة وباينه. والقجع احنا دابا كنرجعوا، بزاف الناس ما عطاوهاش قيمة، ولكن احنا كنرجعوا لها. ال quatrième article، الله يرحم لك الوالدين. انا عارف فين جا عادل. وشكون اللي صوت عليه؟ صوتت عليه l'Afrique. مع وشكون كان هز يديه تا هو؟ l'Algérie. مع ياك هزيتي؟ هزيت. هذا راه التاريخ هذا، وما يمكنش. فاش مشى لعندو قال لهم ما هزيتش يدي، لا ما يجيبوه في التلفازه هز يدو تا هو. ياك خويا ما كاينش شي بلاد ولا شي اضافه ديال اي منتخب في القارة ديالنا ما يكونش في الامم المتحدة. الله يرحم لك الوالدين. ال quatrième article هذا سالينا. مالك اش ضركم؟ مالكم انتم اش ضركم؟ ياك انتم كتقولوا حنايا ماشي طرف. لا دابا تكمش ماشي طرف، ماشي طرف. نكذبوا على ريوسنا كاع. هذاك اللي يدير خريطة ديال الشينوا ماشي طرف. ما يمكنش الحال. ما يمكنش. مشكل. شوف انا والله العظيم الا كنشوف.